السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا يعني هاد لي بوطون الفوقانيين، باتش بوطون ستار، وهادو باتش بوطون ستوب. زري التشغيل وزري التوقيف. يعني من ما طفيت ومن شعلت، يعني هنا بلاصة بوحدها، وهنا بلاصة، هنا بلاصة مثلا بوحدها، هنا بلاصة بوحدها، هاد الجهة وهادي بلاصة بوحدها. من ما شعلت ومن ما طفيت. يعني هنا كالعادة غنجيبو يعني ال 1 ال 2 ال 3. غنجيبو واحد ال 1، غديو الديجانكتور كبير، غتخرج من الديجانكتور غتدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور غتدخل الرولي تيرميك، من الرولي تيرميك غتدخل الموتور ثلاث فازات، هذا الرولي تيرميك لتحت. وهنا عاوتاني ال 2 غتدخل الديجانكتور وغتخرج من الديجانكتور الكبير، وغتدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور غتمشي الرولي تيرميك، من الرولي تيرميك الموتور. هنا عاوتاني ال 3، ال 3 عاوتاني غتدخل من هنايا الديجانكتور الكبير، غتدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور غتدخل الرولي تيرميك، من الرولي تيرميك المحرك. يعني هنا اليمونطينا الرولي تيرميك والموتور والديجانكتور الكبير والكونتاكتور. غناخد واحد الفاز من هنا، غنجيبوه من هنا غنديوه للاف 1. اشنو هو اف 1؟ هو فيزيبل دو بروتيكسيون، يعني فيزيبل. غندير 95 96 انسي ديال هاد الرولي تيرميك. ومن هنا غيجي لاش باتش بوطون ستوب، يعني زر توقيف انس، وغيخرج من هنا غيمشي الباتش بوطون ستوب الثاني. ومن هنا غيدخل الباتش بوطون ستار، ومن هنا غيدخل عاوتاني، يخرج وغيدخل باتش بوطون ستار، وغيخرج من باتش بوطون ستار وغيمشي ل 13. وهنا لاحظت واحد لاشانت هنايا ما بين هاد هنايا وما بين 13 وما بين هاد التحت ديال زر التوقيف، يعني باتش بوطون زر التشغيل عفوا ستار، وما بين زر فهمتي. ومن هنا غيخرج وغيدخل لهاد باتش بوطون ستار، ومن هنا غيمشي ل 1 وخيط اخر ها هو شتي غيمشي لان او 14 المانتيان، يعني 13 14 المانتيان. غنعاود عاوتاني قلنا هنا غيدخل فاز الفيزيبل، من الفيزيبل غيدخل 95 96 ديال الرولي تيرميك، ومن الرولي تيرميك غيجي زر التوقيف باتش بوطون ستوب، ومنه غيخرج وغيجي وغيدخل باتش بوطون ستوب الثاني زر التوقيف الثاني، وغيدخل باتش بوطون باتش بوطون ستار يعني ديال التشغيل. ومن هنا غيمشي خيط ل 13 يعني المانتيان ديال الكونتاكتور. ومن هنا غيجي خيط وغيدخل لباتش بوطون ستار الثانيه، باتش بوطون ستار الاولى والثانيه. ومن هنا غيخرج عاوتاني خيط غيمشي باتش بوطون ستار الثانيه، فهمتي ها هو. ومن هنا غيمشي ل 1 وغيخرج وخيط اخر عاوتاني واحد لاشانت غتمشي ل 14. يعني هنا درنا المانتين ديال هاد 4 سميتها. هنا شعلت من هنا نقدر نطفي من هنا، طفيت من هنا نقدر نشعل من هنا، شعلت من هنا نقدر نطفي من هنا، شعلت عفوا من هنا نقدر نطفي من هنا، شعلت طفيت من هنا طفيت من هنا نشعل من هنا. يعني مفهومه. قلنا خيط والنوتر عفوا كنت غنساه غيمشي ل A2. هاهي شتي ها النوتر 0 فولت غتمشي ها هو شتي غيمشي ل A2. يعني هنا النوتر A2، هاد 3 الخيوطه ال 1 ال 2 غيدخل الديجانكتور، ومن الديجانكتور يخرج من الكونتاكتور، من الكونتاكتور لليتيميك الموتور. ومن هنا غيدخل لهاد الفيزيبل، غيجي خيط من فاز، غيجي خيط من هنا فاز غيجي من هنايا باش بنادم يفهم. فاز غيجي من هنا، ناخدو فاز غنديو الفيزيبل دو بروتيكسيون ديال الحمايه، وغيخرج وغيدخل ل 95 96 ديال هاد الرولي تيرميك. ومن هنا غيدخل زر التوقيف، ومن زر التوقيف غيدخل زر التوقيف الثاني. ومن هنا غيدخل زر سميتها غيدخل زر التشغيل. ومن هنا غيمشي خيط ل 13، ومن هنا غيمشي خيط اخر غيدخل لهنا. ومن هنا غيخرج من هاد زر التشغيل غيدخل لهنا هاد سميتها
زاد التشغيل الثانيه وغيمشي خيط. شتي انت خيط غيمشي الأ ان ياك، ومن هنا غناخدو خيط اخر عاوتاني غيمشي ان اور 14 المانتيان. فهم هنا باتش بوطون ستار، باتش بوطون ستار، باتش بوطون ستوب، باتش بوطون ستوب، يعني من جوج الاماكن، يعني من جوج من الاماكن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.